متابعين، واش شفتوا لي شت؟ واش سمعتوا لي سمعت؟ اي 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 اي، تاش هاد الخير اودي المخسور، تاش هاد الخير اودي المخسور. مي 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 مي، واقيلا المشاهدين ما شافوش داكشي اللي شت، واقيلا ما شفتوش داكشي اللي شت. المشاهدين، داكشي اللي شت اليوم غادي نقول لكم ما شتش. الله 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 الله، مشى فيها، مشى فيها خوتي وخواتاتي، يونس مشى فيها KO، طاح KO اخوتي خواتاتي. وانا ما نقول مالي مال يونس ولا حال فمو يكركر بلا ضحك، عيضحك بلا ضحك. مال يونس بغى يصلح وبغى يتفرش بيت نعاس وبغى يقاد كل شيء. الله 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 الله، ودي مشى فيها، مشى فيها. اش غنقول لك اودي يا يونس؟ اش غنقول لك اودي يا يونس؟ حولهم قال لك راها توته وعده مسكوته. مي مي، خوتي وخواتاتي الحاضرين يبلغوا لي الغايبين، القضية سخنات اخوتي، القضية سخنات وشعلات وزهرات. وهذا الفيديو بالذات، هذا الفيديو بغيتكم تفرجوا فيه بالذات من الاول حتى الاخر. عطيونا ال like وال partage والكومونتيرات الى عجبكم الفيديو، الى عجبكم، الى ما عجبكمش ليكم واسع النظر. الناس الزوينين، الناس الطيبين، فينكم؟ يا فينكم العيالات؟ يا فينكم الزينات والمسرارات؟ ويلي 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 ويلي، خيتي خيتي، قاعد الراس على ركبه راك دكاليه حره، قاعد الراس على ركبه راه دكاليه حره. هي خوتي قالك دكاليه حره، اليوم غدكك وليدي يا يونس. هذه هي عويشه اللي قال لنا بقى الدور اللي غدك المخسور، غدك المخسور وغدكدك عليك، الدكك والدكدك عليك. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. نتوما اش هاد الخير؟ تبارك الله. عرفتو اش غنعاود لكم بيني وبينكم؟ عرفتو يونس ملي ضرب الكاميرا وشفت تبارك الله داك اللحم وداك الخير، اش غنعاود لكم؟ كلشي معزول، كل طرف في بلاصتو، كل طرف في بلاصتو. ما نكذبش عليكم، حيت كنقول واش هذا يونس حقلو تيعرض؟ اجي عويشه، عيشه فينك؟ وتبقى الدور، تبقى الدور تلف. يا امي حادة، امي حادة اللي حل فمك، امي حادة اللي حل فمك. وتبقى الدور براسو، وسمعتوها اش قال؟ وسمعتو بقى الدور اش قال اخوتي وخواتاتي؟ ها اليوم غنقول لكم اش قال. امي حادة حل فمك، قالت لك حقا بقى الدور اخوتي وخواتاتي، قال ليها هاد عويشه ما تمشيش، هاد عويشه غتبقى هنا في الدار. وهي طيح ليا في راسي الطن، حيت حميد ملي مشى عند با قدور وقال لي واش غتزيد لمي حادة في الصداق، راه خاصك على الاقل تزيدها 1 مليون. قال لي مليون؟ مليون؟ قال لي راه غنجيبها باقا صغيرة. ياك با قدور؟ ياك نكر الخير، ما فيك خير انت، ركابك مشاو وباقي تقلب على الصغر، ها وليتي عاد تفتف وباقي باغي الصغر. اويلي ويلي ويلي، تلفاتكم الدكاليه كاملين. اويلي غديدي، الدكاليه كاملين ولاو عاد تفتفوا قدامها. احياني خويتي، احياني وحياني، اش درت ليكم الدكاليه تا سكتتكم كاملين؟ عرفتي اش دارت ليهم؟ نعم سيدي، جابت ليهم داكشي عصري، ها البيجامه لاصقه خوتي خواتاتي على اللحيم، عازله ليا خوتي خواتاتي، عازله ليا دوك اللحيمات، ها ايوا كتلوز فيهم تما، كلشي حال فمو، لا با قدور لا يونس. حميد مسكين حصلاتو مرتو، ولا كيقول المشاهدين شكروا ليا المراة، راه مرتي مسكينه ضاربه تماره. ياك ودي حميد؟ ياك اليوم عاد بانت لك مرتك؟ شحال هادي عمرك ما قلتيها. حياني، قال لك دوز على الواد الهرهوري ما تدوز على الواد السكوتي. حياني عليك حتى بخبيزتك. شكتي ناوي تخطب لولدك وليتي باغي تخطب لراسك. المهم خوتي خواتاتي، هادشي كان في اطار الضحك، وكنا تنضحكوا شوية مع با قدور امي حادة ويونس. ولكن غندوزو دابا نهضروا خوتي وخواتاتي في داكشي اللي خاصنا نهضروا عليه، في ال message اللي خاصنا نوصلو. واش كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه، كاينه اختي يامنه، كاينه. عطيونا ال like. هضرتي كاينه ماشي ما كايناش. المهم اخوتي خواتاتي، قال لك ابا قدور عيطوا على عائلة ديال عيشه باش يجيو عندهم للدار، عرضوا عليهم باش يجيو عندهم للدار، باش هادوك الناس حتى هما يتعرفوا على بنتهم فين غادي يحطوها وعند من غادي يعطيوها وداك الشيء. ابا قدور قال لينا راه ان شاء الله غادي يجي بوات عيشه وعيشه الدكاليه. دابا مشى الدكالي وجا الدكاليه، مشى الدكالي راجل بنتهم اللي راه الله يرحمه، وجا الدكاليه غتكون ان شاء الله مرت ولدهم. سعدكم مع الدكاله، دكاله دكاله دكاله، قالك كاع الرجالة. المهم اخوتي وخواتاتي، تحية للدكاله وتحية للمغاربة فين ما كانوا، تحية للمغرب من طنجه للقويره. المهم خوتي وخواتاتي، غادي ندوزو لعند با قدور. قال لك با قدور ملي عرض على العائلة ديال عيشه قال لهم جيو عندنا للدار، واخا هما مرونين ومكرفصين وهذا، قالوا لهم خاصكم تجيو لعندنا. المهم اخوتي وخواتاتي، على حسب ما قال، ماشي دابا، شحال هادي كان قال فاش كانت بانت، قال خو يونس اللي كاين في اوروبا، قال بان صافي داك الشيء اللي كنتو باغين صدق، يعني السيدة غادي تكون ان شاء الله عروسه ديالنا. المهم اخوتي خواتاتي، هادشي اللي غادي نقول لكم وهادشي اللي غادي نوصل لكم، غير قولوا لي نتوما، تقولوا لي وانا نقول لكم، واش دار فيها عروسه وفيها العروسة الكبيرة مرت حميد وفيها هاد العروسة الجديدة وكاين الشيخ وكاين العدوزه وكاين اللوس وكاين عاوتاني ولاد اللوس اللي هما ولاد حميد، بالله عليكم هاد العزاره كاملين اللي نتوما كتشوفوا فيهم عندهم واحد البنت في الدار، بنت ماشي من العائله. هاد الدكاليه راه déjà قلت لكم عندها قناة وجات باش تدعم القناة ديالها، باش يديروا لها الدعم القناة ديالها. في الاخر شدوها عندهم، قال لك غتكون عروستهم، وبالشهاده من فمهم قال لك بغات تكون عروسه ديالهم. اخوتي وخواتاتي، هاد البنت هادي اللي كتمشى قدام الشيخ، قدام اللواس، قدام ولاد اللواس، في هذيك البيجامه اللاصقه على اللحم اللي عازله كلشي، الطراف ديالها معزولين، بالله عليكم واش ماشي حشومه وعيب؟ ها هذاك اللبس الا بغات تلبسو الوحدة خاصها تلبسو في بيتها، بيتها تدخل بيتها تلبس داكشي، ولكن اولا تلبسو في دارها عفوا الا كانت ساكنة بوحدها. اما باش تكوني مع الشيخ والعدوزه واللواس وولاد اللواس وتلبسي داك اللباس اللي اش غنقول لكم، داك اللباس اللي معزول كاع اللحم ديالك. كنعرفوا خوتي وخواتاتي ان المراة كلها عورة، العورة ديالها كلها كيشوفوا فيها الرجاله. الرجالة خدامه، قال لك عندهم 12 خدام، وهي كتمشى وسط الخدامة تتسخر ليهم في الدار، كتحرك من هنا لهنا بهذيك البيجامه اللي لاصقه على اللحم. ها او ولا خوتي وخواتاتي قدام العائله، هاد العائلة اللي بغات تكون هاد المراة عروستهم، كتدرج قدامهم، الشعر ما دويناش عليه، كله مخرجاه من هنا ومن هنا. هي باقا حاليا باقا ما مزوجاش، تعري الشعر ولا راسها، ولكن العورة ديالها انها كلها باينه، حشومه وعيب. هاد البنت هادي راكم حطيتوها وخدمتوا بها كيف ما بغيتو، زيفها وبيجامتها اللي جابت معاها باقا هما عليها، ما كساوها ما والو، باقا هي هي. حيت هاد البيجامه النهار اللي جات، نهار الاول صورات بها في القناة ديال اختو، النهار الاول اللي بانت مع اختو وقالت انني باغا عندي قناة، وجات عند اختو باش تدعم ليها القناة، وقالت لينا راه جات عندي من جديدة، جات من جديدة جابها باها عندي باش نتعاون معاها في القناه، عافاكم المشاهدين الا ما عاونوها دخلوا عندها. هذه اختو. عاد من بعد جابتها لدارهم، جابتها عندها لدارهم. وملي جابتها عندها لدارهم ديك الساعة عاوتاني بانت في البيجامه الحمراء. جوجات حاليا وهما اللي عندها كتبدل بيهم، وحتى الكمام راه كبار عليها، بحال البيجامات واقيلا ديال امها ولا داكشي، عم مقفضاهم، كمام كبار عليها. ويونس الزغبي الكعبي تاع قول لي، ياك النهار اللي طلقتي قلتي لينا انا المراة ديالي ما غاديش نبينها في السوشيال ميديا؟ ها ايوا قول لي، واش هذه مرت طارق؟ ياك طارق ولدهم، ياك هذاك ولد حامي سميتو طارق اللي كل مرة يقولوا لي غنجوجوك. الا كان زعما طارق بغى يتزوج بهاد الدريه هادي، ها ايوا فينك يا ودي يا طارق؟ فينك الصلاة والدين ها والعباده؟ على حسب ما سمعنا من عند العائلة، وعارف بينك وبين الله، واش غتقبل على الزوجة ديالك ان تبارك الله خيرها ها محطوط في السوشيال ميديا؟ ها داك الشيء اللي تيغطيوه الناس كله عريتوه. ها ايوا ودي يا طارق. اما بالنسبة ليونس، يونس النهار اللي وعدنا قال لينا اخوتي خواتاتي انا نهار اللي غادي نتزوج ان شاء الله الزوجة ديالي ما غادي تشوفوها لا صوت لا صوره، حتى صوتها ما غتسمعوش. هادشي قالوه هو واللي قالوا على لسانه. غترجعوا تقولوا لي اختي يامنه يونس راه ما عندوش الكلمة، راه واخا تيواعد ما تيوفيش. عرفتوا انا مناش خايفة؟ انا خايفة على هاد البنت هادي يطمعوها بالزواج ويقولوا لها بنيتي غا جلسي عندنا راه غنزوجوك لولدنا، وينوضوا اخوتي وخواتاتي وشادينها عندهم، وفي الاخر اخوتي وخواتاتي شنو غادي يوقع؟ في الاخر يقولوا ليها سمحي لينا ما غاديش نديوك لولدنا. هنا فين هذه هي الكارثة، وهذه هي الكارثة العظمى. شتي انا بغيت نعرف ودي يونس، القفوزيه ديالك سميرة كنتي محيد ليها التليفون، وهذه راه هازه واحد التليفون في يديها قداش ناوقه، تتسخر بالتليفون، جالسة وشاده التليفون كاع في اللقطات اللي بانت لا معاك ولا مع اختك الاخرى ولا اختك الاخرى، التليفون تبارك الله شاداه قدو الطابليت هزاه في يديها. يا ودي يا سميرة يا ودي كنتي محقوره الزغبيه الكعبيه، ما عندك السعد وما عندك الزهر. ايوا ماشي مشكل اختي، كون الزهر مع ربي اما العبد ماشي مشكل. كان حاقر على سميرة وقال لها التليفون ممنوع ممنوع منعا كليا. ايوا خوتي وخواتاتي وهادي هازه التليفون، ما خايفينها تصورهم، ما خايفين حتى من شي حاجة، هادي طالقين ليها اللعب. ايوا عرفتي ودي يونس السيدة راه بالسوشيال ميديا وتمشيو ديروا معاها هاه ولا هاه وتواعدوها وما توفوش بالوعد ديالها، غتلقاوها ودي يونس غتلقاوها في شوف تيفي. كونوا على يقين هذه هي الدكاليه اللي غدكم، هذه هي غتلقاوها في شوف تيفي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، هادشي راه عيشه غتلقاوه في شوف تيفي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، انا راه هي اللي كنت عند يونس مربوحه، وراكم كيف ما شفتوني صورت معاهم شحال من فيديو وطمعوني باش يتزوجوني لولدهم، وكان قال لي غادي نتزوج بيك غير جلسي عندنا في الدار، وجلست عندهم المشاهدين واحد الشهر، صبنت ليهم، خملت ليهم، حكيت ليهم الماعن، كلشي درتو المشاهدين، وفي الاخر المشاهدين ما داونيش عروسه وضحكوا عليا وتخلاو عليا وقالوا لي البابا الحباب. ناري يا ودي يونس غتنوض عليك عاوتاني واحد ضجه في الراي العام، واحد ضجه يا ودي يونس. الله الله الله. شوف هذيك المرة كنتي كتشرب واقيلا غدوه غباكيه، دابا غتولي تشربها الزغبه 4، صافي غتفليبا. غتهرب هاد المرة تخرج عريان صافي. خوتي وخواتاتي شوفوا غتسناو، قال لك يا خبر بفلوس يا بكره ببلاش. هذا مثل كيقولوه خوتنا المصريين، يا خبر بفلوس يا بكره ببلاش. الدكاليه الدكاليه مع راسك، الدكي طحني. اختي خيرك باين عليك، تهلاو فيك، ها تبارك الله. خير ربي، اللحم موجود، اللحم موجود اودي يونس، ها اللحم بلاش. واخا وشو بيني وبينكم راه اللحم راه موجود، ولكن راه غالي، راه غالي اخوتي والله العظيم. اللحم ديال البقر دابا عندنا الكيلو دير 100 درهم، 100 درهم. الغلمي داير 100، 110 وقيلا، 110 ولا 120 الكيلو. المعزي حتى هو داير واقيلا شي 120 الكيلو. المهم او جالسين نقولوا اللحم رخيص ولا رخيص، راه هو الدجاج، عاد الدجاج واقيلا وداك البيبي الرومي هما اللي رخاصين، اما اللحم الاخر كلشي غالي غالي اخوتي وخواتاتي. ها ودي ودي، وانا تنقول مالي يونس هاد الايام كيضحك شي ضحك، عرفتي حتى تتبان لي الضرسه ديال العقل، عرفتي تيحل فمو تبان لي الضرسه ديال العقل. لا ودي الا كانت هاد السيدة تعيشك في السعادة وتكون سعيد، علاش لا تكون سعيد بحال سعيد راجل اختك، تكون سعيد بحال سعيد راجل اختك ناديه دي، وتعيش السعادة مع راسك، علاش لا؟ زوج وحده وجوج وثلاثة وزيد وزيد، الخير في ما جاي ينفع. سميرة مشات الله يهنيها، يا بسلامه يا بنوت الحومه، سميرة مشات الله يهنيها يا بسلام. هادي راه غادي يغنيوها اليونس نهار اللي غادي يكون جايب العروسة، غادي يغنيو لي يا بسلامه يا بنات الحومه، سميرة مشات الله يهنيها، يا بسلامه يا بنات الحومه، سميرة مشات الله يهنيها. وجات عيشه في بلاصتها. عيشه غادي دابا نحيدو الضحك وغندخلو في المعقول. سمعيني اختي، انت دابا مؤثرة، مرات المؤثر من الاخر. القضية ديال بات ربعه الوليدات اللي هو يونس، وانت عارفاها في السوشيال ميديا، وانت قلتي متابعه ديالهم. يعني هنا غادي نقول لك بنتي عائشة، واش قابله على الراجل بربعه الوليدات؟ هذا الفيديو هذا غنخلي بابا في الارشيف. واش قابله على الراجل بربعه الولاد؟ الا كنت يا اختي قابله على الراجل عنده ربعه الولاد، ماشي غدا وبعد غدا ها تقول لك لا حقه ما قالش ليا عنده الولاد، لا حقه ما. شوفي كلشي محطوط على السوشيال ميديا، كلشي واضح وبين وضوح الشمس في نهار جميل، باش ما تجيش لينا غدا وبعد غدا وتقولي لينا لا حقه دار لولادو، عطى لولادو، جاب لولادو. هادوك راهم ولادو بزز منه، ولادو يدو فوق راسو، سمعتيني؟ واخا هو ما عندوش الكبده عليهم، ولكن حنا تنوركو عليه، تنخليو تنحكوه حتى تيبقى يتخبى ويتضرق، حتى تيبقى يقول ولادي ولادي ولادي، عارفين ما تيخرج ولادي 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 ولادي. المهم تنخليو يقول ولادو. انا ما بغيتوش ينسى داك الولاد، لان دوك الولاد راه تقليد على رقبتك، كي تزوج كي تولد هادوك الولاد تقليد على رقبتك باهم من الاخر. ايوا واش غنقول لكم، اش غنقول لكم اخوتي وخواتاتي؟ خير الكلام غنقول لكم الله يجعل كل شيء بارك مسعود، الله يكمل بخير. عاوكا الناس ديال العروبية راهما تيعطيونا محتوى ديال الباديه، ها محتوى محترم، ها ما تطيروش الحشمة والحيا، ها ما تجمعوش لينا اللحيمات في شي قنيتات، خليكم في المحتوى البدوي. يا ستروا المرا يستركم الله، ستروا لا لقيتو ما تستروا، راه داكشي محرم الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الراجل اللي مشي يستاجر بيه ترامي مرتو ما بقاش راجل من الاخر. ايوا واش نقول لكم، ولاد امي حليمة عندهم عريساتهم وعندهم عريساتهم، ولكن اخوتي وخواتاتي ما كيصوروش حاشاكم العيالات من اللور، كيشدوا مع من القدام، باش نكونوا معاكم صريحين واضحين. هادو ولاد عمو. ايوا نتمناوك حتى ما تلقاش الفرص، يجوك فرص وتبقى تشد من كل ركاني ومن كل الزوايا. كاميرا هبطه طلعه، هذه نصيحة لله، نصيحة لله. واخا تكون هاد السيدة ماشي عروستكم، واخا تكون ما غتكونش عروستكم، ما غتكونش مرت ولدكم، على الاقل احترموا. اش نقول لكم، احترموا احترموا مؤخرتها، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احترموا السيدة واحترموا لها الطروف ديالها. هادشي اللي غنقدر نقول لكم. احنا تنحشموا، والله العظيم الا تنحشموا، تنقدروش نخرجوا على الخط. المهم خوتي خواتاتي، تحياتي لكم كبيره، دوزوا بخير، تلاقى معكم في الفيديو الجاي.